معودين اكفو اكفو. انا هم جوعان. لك هذا سكين، خلينا ننصب عليه. تعالوا تعالوا تعالوا. اخوي اخوي ها عيني. يا سبحان الله، شكو؟ نفس اخوي المرحوم. طبعا ما بك كل اختلاف. ما انا غير محافظة، شنو اخوك ما؟ شنو غير محافظة؟ بس نفس اخوي. وش تريد؟ والله نفس اخوي. شو تريد؟ عازمك اليوم، ما اخليك تروح والله. شلون حظ انا هم جوعان. إيه عازمك. يلا يلا امشي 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 امشي. ها اكلتوا شبعتوا؟ كلش طيب. اخوي انا اتمنى اصيح لاخوي مثل ما اصيح لك اخوي. تدلل. راح اروح يم الكاشير، راح اصيح لك اخوي بس قول اخوي. تدلل تدلل. سهلة عمي. شبعتوا؟ حبيبي الحساب يم اخوي. وين اخوك؟ هسه راح اصيح لك عليه. اخوي اخوي ايش تحتاج؟ انا حاضر. هاك شوف في امان الله اخوي. الحساب يمه. الله يعافيك. احنا مطعم تويتي، ممكن الحساب؟ الحساب؟ لا تقولي مطعم التويتي اللي بالدوره بشارع حي دجله اللي قرب شارع النجوم. زين الحساب بسيط، تدلل.